بداية انت لو مشت ما ظنها تتعوض يا المخيط الحلوق الناوية على العض. الله دخيلك يا علي مضموم للشدات، اقول ان يا عيونك من نريد انهض. شي سكت الدنيا لما الضوجين، يبدي الخصر يضعف والوجه يعرض، حتى بعصبيتك قابلة للضوق. مرة مثل الرسالة تموت من تنكض، انت اش ما كبرتي حلوة تبقين. الوردة منين ما الوردة اش ما علت هم تبقى وردة. جمالك يغوى شبان ونساوين، مرة بس مو مرة قالبها وحدة. والله احرص عليك بقد حرص ذاك العمر، متزوج وبس اليد عنده. انا شك من طين طالع حق جمال، مو مرة من الجنة كأنك شاردة. انا ما شايف قمر نص النهار، شحكي حاير بيا نار وقايدة. طالعة لوحدك من الخلاك فدوة ليحسدوك عين الباردة. عود بس انا دخلت لا حتى ابوي تسودن وطلق اقوى الوالد. هي هاي المشكلة، هاي المصيبة. سلامتك.